الزميل هادو بغاو يوصلوا للوزير، سحقوا recrutement. السلام عليكم. حبوا تريكريتيو؟ حبيت تخدموا؟ Oui oui. Oui. واش تخدموا؟ بوليس. بوليس. OK. حطينا ال CV تاعنا في العالم الموازي. عطيتهم؟ وحطينا les CV تاعنا. عندي سمانه نحط نعاود نحطوه. في العالم الموازي يسموني MG في العالم الموازي. نعاود نحط CV ديالي خاطر عندي سمانه نحطيته. المشكل في وزارة الصحة ويجي. صح صح. بس بعد نعيط له. الوزير راك تسمع فيا؟ وزير راك في المدينة. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. الوزير كاين جماعة راهم يستناو فيك حابين يدخلوا البوليس. السلام عليكم. تحياتنا نائب الوزير. هو اللي هذاك نائب الوزير ما حبش يريكروتينا هكا. شي كاين واحد spécial تاع recrute. D'accord. سيد الشرطية. نعم مواطن تفضل. طول هذا؟ شكون؟ اللي ريكروتي. الوزير راني نهضر معاه في الراديو وقيلا عنده مشاكل دوك يجي بصح دوك يجي. لا استعباد بغيت نرقد. دوك نشوف لك معاه. والله بغيت نرقد انا راني من الساعة قارعة هنايا. D'accord دوك نشوف. D'accord. هاوليك سعيد بوتفليقه جماعة. ايه رجع لي دراهمي اللي ديتهم لي رجع لي. شكون؟ سعيد بوتفليقه دانا دراهمنا complet. عندي حتى دراهم. انت ديت لنا دراهم تاع ريت البلاد تا خويت. انت وخوك عبد العزيز هذاك يا عبد العزيز بوتفليقه. بوتشليقه بوتشليقه. بابا بابا بابا. ديروا كاش اجرام باش ندخلكم للحبس، ديروا. ما ديروا والو نتوما 200. عندي بازوكا في الدار ندير بها. واش زعما حضارات زعما شرطة يطلعوك في ال grade وانا نباصي ولا كيف ما فهمتش. واش يطلع في ال grade هذا؟ هو مقدم ما يطول في la police يزيدوا يهبطوا له. الزميل انا دقيقة الزميل. Problème ماهوش لابس même pas gilet pare-balles. ايه شجاع هو انسان. شكون نبيع له مصباح؟ ما تبيعليش صحيت روح خدم خدمتك. شكون اللي راه يهدر؟ اي كلاس سيكي راه نحلب صراحتك راه. شكون اللي راه يهدر؟ المصباح هذا غالي عليك ما تقدرش تشريه نتايا. قيو كفاية. انا هادي تسمى محل لامبا على بالك. تسمى هكا ياك تما خاصك واحد يقول لك السلام عليكم. الزميل هذو اللي راهم هنا مهينوا فيا راهم نكلبشهم نديهم للحبس. على الباب راهم بالله. روح الزميل روح نديهم للحبس. بالله عليك. لا دا يا خاطيني انا اسمع. شبيك حضارات شكون فيه اللعب هذا؟ انا نقصروه. انا كنت لا اروح. اطلقني انا خاطيني انا غير ما كلت تلوح يدك. لا عبالك بلي دير غلطة حياتك. ما تلوحش يدك انا خاطيني اطلق يدك. عبالك بلي راك دير غلطة حياتك. دير غلطة حياتك على بالك. بوليسي بلاك دير غلطة حياتك. الاخر الشرطي. الشرطة روح تروح. اروح حل الباب قلع عليك الباشا تشوف. اصبر قعد هكذا وجاي الوزير اصبر قعد هكذا. لك حدنا ليك كلبشنا شوف كلبشنا. كلبشنا تشوف واش. ماشي انا طاف صوتي يا لحنا كلباشا، لحنا كلباشا. راني داير بوكو كاع ما أروح. قلت انت قول قيوة، قول قيوة. زميل اروح شو اروح. قول قيوه، قول قيوه، روحوا كلبش وصاي، غير روحوا كلبش. قول قيوه، انا نتمسخروا هنايا حنايا. اروح. راك تسمع زميل. لحق الباشا، لحق الباشا، لحق الباشا، لحق الباشا. يهديك ربي. نتعشى، نحب نتعشى. نسقسيك، هذه هي الشرطه؟ هذه هي اللي بريزونتي المدينه؟ مواطنين ولوا. هذا هو اللي بريزونتي المدينه، هذا هو. روح نهضر نفهم. هذا اللي يقدم المدينه. مواطن مواطن مواطن. بريزونتي اختو. اخرجوا شو منه. سبني. شبيك؟ اي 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 اي. سمعتوا الزميل؟ شبيه حضارات، شبيه هذا؟ قلت له والو، كلب، ايوه كلب شو صح. لحي لك الباشا، لحي لي غير كلبش هذا، لحي الكلباشا غير كلبش هذا، لحي. شوف حضارات، هذا لعب دراري حضارات. دناو منه، دناو منه. جا كلبشني السيد normal. هبطنا هذا الزميل. وش هذا البوليس؟ البوليس هذا وش البوليس هذا؟ خليه يشوف، خليه دوك يجي المسؤول نتفاهموا معاه، خليه يجي. الزميل سمعت. انا حضارات ما كنتش مع حضارات، انا هو اللي هدرت، ما كنتش مع، كنت مع صاحبي في العالم الموازي، غلطه. كنا قاعدين جا كلبشنا، كنا قاعدين جا كلبشنا. معليش معليش معليش، شوف شوف، اسمعني اسمعني، اذا تامن بربي والله غير كنا قاعدين كيما هكاك، جا رفدنا direct كلبشي. وزير وزير، انا كنت تما، انا حضرت كلش. السلام عليكم، c'est trop tard حبيبنا، c'est trop tard باش تقعد هكذا، خلاص دوكا فهمني. انا جيت لقيتكم تضارب، ما كاش. كلبشنا، ما ضاربت، ما ضاربت، ما ضاربتش، انا ما ضاربتش، ما ضاربتش، انا ما ضاربتش، ما ضاربتش. بس البنادم يشتو ما يضاربش هذا. ما ضاربتش. اسمع اسمع الوزير، نسقسيك. ما تضاربش، انا ما تضاربش، انا ما تضاربش، قاعد غير نشوف فيهم يتكلبشوا. هذا خطير، هذا اللمبه خطير وزير. هذا خطير، هذا خطير. صح، انتم تقدروا تفضلوا. شو كاين الشرطي هذاك اللي جاك شغل دنا عليهم او وكل قاعد يجري ويكلبش فيهم وكل. ورا هاد الشرطي اللي كان يكلبش فيهم. هذا اللي كان هنايا ما عندوش gilet pare-balles، ماهوش. هاو برا، هاو برا لك، حاب نجيبه لك، هاو لك. شو احنا، انا خاطيني، يجي يحصل فوقي ويقول لي انت تضارب. معليش، ريحوا ريحوا جماعه، ريحوا ريحوا. شفت لي فمو مشي ليه، شوف. يليق تكونسونطري مع روحك شويه. ودي ها غلطه غلطه وصرت. كونسونطري مع اصبعك. لا، parce que هو نهار اللي شافنا باللي كلبشنا ودارها كبيره، قال لك زعما طيحوا لي. ايوا. هي هاو انا والله غلطه، كليكيت على ان كنت باين نضرب نطيح له هكا، كليكيت على ان. علاش انت راك الاخر داير روحك؟ oui oui، نسمع فيك. oui oui، الوزير. واش خصك؟ oui. اكو تصويره يا تسطوري هذا. ايوه، اللي لابس survêt بيضاء واللي لابس سروال كحل. OK، d'accord d'accord، اغلق الباب، اغلق اغلق الباب. روح الوزير، روح روح. Très bien. Bon، نتوما جماعه لابس سروال بيض والاخر هكذا. هذا خويا، احنا الله يبارك الله يبارك الله يبارك، معليش، ما انا ما نحاولش نفهم. معليش. بشهاده الزميل اللي هنا هكذا. قبيله كنتوا في السيلونات وفصلتوا. لا لا. يا لا. اخي. فصلت انا. لا لا، والله والله والو، what the fuck، والله والو. اسمع، شوف، première des choses، هاد الكلمه ما تنطقاش. C'est bon؟ OK. C'est bon هكذا؟ لا لا، OK. هادو ما نقولوهمش هنايا. و deuxième des choses، عندنا بصمه تاعكم، هبطوا معنا نكونفيرميو. c'est OK معليش، هاي روح. هيا جوز، هاي. مقبل. جوز جوز جوز. شكون مقبل؟ لا خرجني من الطوموبيل، احبس. مقبل شكون خرجني من الطوموبيل؟ لابس cagoule. معليش، انا ندير الاجراءات تاعي، انا ندير الاجراءات. دقيقة برك، معليش، دقيقة برك، دقيقة. oui. دقيقة برك، معليش. عيطنا الملازم ساموراي، عيطنا الملازم ساموراي. هذا هو الملازم ساموراي، جابنا من السبيطار، اخذنا جابوني وطحت تجرحت داوني. ايوا ديتو دواء، كي وليت قال لي صاحبي راه في الطوموبيل poste police نساوه. ايوا وانا قال لي في الراديو هذاك فصل. هو كان واش قالوا لك انت الزميل؟ واش قالوا لك مقبل كي قلت لهم؟ كان مكلبش، والله كان مكلبش. واش قالوا بين زوج؟ مكلبشهم بين زوج، والاخر كان سوا في اللوطو، سوا في اللوطو داوني. ساوني في الطوموبيل، قال لك فصلت مخي، الله يهديك. معليش، هذا اللي لابس البيض ديت له البصمة تاعو. المهم هيا روحوا confirmer البصمة، هيا روح هيا. سرقوا طوموبيل، عطيتهم غرامة حمل، سرقوا بها طوموبيل. الله اكبر. انتوما مقبل يا خو. ايه غلطه غلطه، ماكش اللي ما يغلطش، معليش. bien sûr، واللي يغلط ما يتركريتاش. السلام عليكم صاحب خاوتنا، ما كاش recrutement بالنسبة لكم، عندكم سجل اجرامي، تقدروا تفضلوا. اجرامي؟ شنو اجرامي؟ شنو اجرامي؟ نتايا. oui. نوض. هكا يا جماعه، وراكم هذا كان يدير الشغب مقبل. c'est bon، نتوما تقدروا تخرجوا جماعه، نتوما الزوج تقدروا تفضلوا. c'est bon l'équipe. واش من سجل اجرامي عندك؟ واش من سجل اجرامي؟ ما درنا والو، درنا والو، مكون سرقنا، محاولة برك عشان. معليش اخويا، نقولوا ماشي سجل اجرامي، قعدوا ديروا في الشغب مقبل هنا. ما درناش. ارواح. شوف، هذه la deuxième fois تزيد تقول هاد الكلمة هكذا. قلت لك الاولى ما تقولهاش، راك زدت قلتها la deuxième fois تاعي، what the fuck، نقولك ما تقولهاش. واش من شغب يا خويا؟ واش درت انا باش تقول لي؟ اخرج حبيبنا، اخرج من poste police. ساموراي يفتح له الباب، اخرج. تخلوناش نهبلو. عرفت بي انايا واحد. وشكون كان يدير الشغب مقبل هنا poste police؟ ورا. ما عدا هذا اثنين سيد الوزير ما. اسمع، ارواح، هذه la troisième fois تزيد تقولها. شكون ثاني دوك؟ واش راكو حابين نتوما؟ واش راكو حابين؟ حابين نروح تيميمون. هيا يا جماعه، شكون منهم هاد الزوج اللي كانوا قاعدين normal كيما هما، كيما كاع الناس؟ هادو كانوا normal، هادو كانوا normal. بين زوج normal. بين زوج كانوا normal، بين زوج. تفضلوا معايا البيرو. جعفر ديري مسلم عليك. مرحبا بكم، مرحبا. لا طولنا بك عليكم. donc حبيتو تدخلوا سلك الشرطه، donc واش نقدر نقول لكم؟ pour le moment c'est vrai رانا ماشي ناقصين، ماذا بينا le maximum تاع l'effectif هكذا. انا نطلب عفسه وحده، القوانين وشحال التوفر تاعكم في المدينة، شحال تكونوا بازم، شحال تقدروا تخدموا. نخدموا كل يوم. نقدر نقول لك الوقت تاعك شغل مخلط، des fois نجي مع النهار، des fois نجي مع الليل، شغل مخلط الوقت تاعي. l'essentiel تدخل المدينة، هذاك هو الصح. d'accord، قوانين قاريين، قوانين عفسه très importante ولازم تعرفوا القوانين. وانا كنت في المدينة غير البوليس تعرفها، تعرف اسمهم. معليش بلا ما نذكروا الاسم. OK. الله يبارك. الساموراي يعرفني يا حبيبي، الساموراي. problème صاحبي، شغل القوانين مختلفين من مدينة لمدينة، ننصحك القوانين تاع المدينة تقرا. oui على بالي. voilà، ماشي اختلاف كبير بصح اختلاف صغير برك هكذا. مادام تعرف الخدمة كيفاش كانت تمشي في مدن واحدة اخرى، راه كلش كيف كيف، عفايس زيادة خفاف برك. c'est bon. اهلا passeport، اهلا. شكون اللي اي passeport هنا؟ 390 390، دوك نعطيك badge تاعك. قول له يسالي لك اللامبا passeport. c'est bon، انا عطيتك badge تاعك، اصبر برك. دوك نتوما تدخلوا كيما نقولوا جدد معانا، فهمتني؟ تزيدوا يعني تعلموا كيفاش الخدمة برك، من بعد ساهل هكذا جماعة. OK، 368، دوك نعطيك badge. voilà، ماذا بيا بك الاحترام بين الرتب هكا جماعة، والخدمة sérieux. donc اي غلطه راح طرد direct، ما كاش دوك الانذار، طرد direct. c'est bon، تفضلوا انتم معايا، روحوا ديروا داخل الخدمة. ديروا تشوف داخل الخدمة. درتها. زيد تشوف، اروحوا تشوف معايا. هضرات. oui. انا عندي المشكل تاع الباجة. واش passeport؟ واش عندك؟ والله الحمد لله انا حافظ وعندي تحت التدريب. ما وكاين problème بك، وكاين problème دوك الريقله. اروح وجدد معاه. الشهرية ناقصك فاهم؟ ايام بعد passeport. فاهمك. وين تعرفني نتايا؟ واحد لومبا صاحبي، واحد لومبا. واش نوري؟ واش الوزير؟ ايه كنت في les casques. سلام بالك وتشوف في les cagoules جدد برك يلبسوا لبستهم. سلام ورحمة الله. حسنا جدد هاي لبسوا من بعد كي ندير cagoule. هيا روح تشوف لبسوا. سيد الوزير كما قلت لك هذا مو استماع، هذا راه معنا. d'accord الفرقة اللي معاكم. فرقة تاعنا. OK مالا البس كيما هما، البس هاد الزرقاء كيما هما. واش اسمها الوزير؟ والله ما نكذب عليك، حوس تشوف عليها. نحي برك الشافو ولا بغيت. معليش خليه. نعم. d'accord زيد في السلاحات. تقدروا سلاحات، شوفوا اذا برك ما تلبش انت هذه. لبست واسمو تعاون هذيك. ايوا هذه. والسلاح اللي مسموح ليا؟ pistolet، taser، الرصاص تاعك، الباشات، المصباح، ال nightstick، ورفد معاك واحد سلاح ثقيل، carabine ولا SMG برك. pistolet، taser، carabine. non انت اللومبا ما ترفدش سلاح ثقيلة pour le moment. شحال ندير رصاص؟ شحال ندير؟ ادي رفد. ورفد حقيبة أدلة. المهم رفد باش ما يتعمرش ال cartable تاعك وخلاص، sinon تولي ثقيل بزاف. حقيبة أدلة، كل باشا، مصباح يدوي، شحال ما نديش gilet. oui bien sûr bien sûr، دير ثقيل برك. OK واحد. ارفد. واحد دير ثقيل. شحال ندي واحد برك؟ زوج، واحد لبسو واحد حطو à côté en cas. المهم كاين واحد في الطوموبيل ما تنساوش، كي تخرجوا طوموبيل كاين gilet في الطوموبيل. كاين زوج في الطوموبيل. باش نقدر نحط carabine ولا تفتو؟ oui خويا عطيني كيما تاعك عطيني. البس شوف. شكون يدير من عندي carabine؟ ماش قادر نحط ال carabine. كيف ماكش قادر؟ بدلتها. ماش نعاود نرجع، ماش قادر نعاود نرجع. شوف فيها. معليش حطو. حفظها برك. وين وشنو؟ العون وراك اللي دخل جديد. ارفد معليش، ارفد سلاح ثقيل ما بيد. très bien اللي دخلوا دوكا جاو دوكا، عطي كتبوا لنا في العالم الموازي بك نقطة. OK دقيقة برك. انا ولا؟ non فرقة تاعكم خليها côté. صح. معليش ن modifier القناع الوزير. non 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 ممنوع، البس قناع واحد هذا الكحل. قناع شغل تاع كيف تاع بياري. دير كحل complet. ديرو كحل، انت راك مع البياري ولا كيفاه؟ لا انا حافظ شرطة. من وقتاش هادية؟ ما نقدرش نهضرك على les grades دوكا من بعد حتى نريقلوها. c'est bon لبستو جماعة، هيا هيا نسحقكم كاع. كاين غرفة مخصصة باش نشارجي ولا كيفاش؟ كاين غرفة مخصصة باش نشارجي ولا غير هنا؟ واش تشارجي؟ SMG. شارجيه برا، شارجيه برا. OK وزير دوكا كاين اجتماع. نهضروا حاجة خفيفة برك، نشوفوا الفرقة اللي جات جديدة وما تسال. ما نديرش قناع. ما ديرش قاعد بالغناء تاعك. اسمع النوري في الراديو زوج. oui راديو deux. نوري واش خدام؟ راني خدام 10 تاع les gilets ما ديالي. حطهم ماشي 10 بزاف. اروح حطهم هنا في الخزينة الشخصية تاعك، تقدر تحطهم هنا. زميل ماذا بيك تدخل السلاح تاعك؟ يطلع لي في l'affaire. دقيقة برك. انا صاري problème في c'est bon في les grades كاع يخصو 3 زوج. والله مازال ما طلعت لي. هيا اروح تشوف نهضروا معاهم بتساهل. صح انا اللي نهضر. وصلتم واحد فيكم يهضر. انا بان عارفك عطيتك كيما عطيتها. ايا l'équipe تاوعنا اللي مال في la police على la gauche والفرقة الجديدة على la droite. la gauche نتايا. جميل. لا la gauche تاعي. هول بنك les cams، شوفوا les cams شحال راهم جماعة، شحال راهم. يلا يلا 2 3 les cams 2 اسلحة ثقيلة. كاين مراوح. وزير اصبروا معليش، شحال رانا جماعة هنا، شحال رانا هنا؟ اصبر ساهل. شكون فاسبو؟ oui اطلع وجد لي ليكو غاول دوك نجيك. اطلع وزير اسلحة ثقيلة. الوزير باينة اسلحة ثقيلة. راكم رافدين كاع اسلحة جماعة. اصبر ن vérifier برك واش من سلاح ثاني رافد. انا اللي كنت نجي لازم يصرالناش كيما. اصبر شنو رفد سلاح ثقيل. اللي جا جدد، اللي جا جدد وراكم كاين سلاحات. رفدوا داير ثقيل الزملاء. اللي جا جديد يركبوا معاهم وعسوا عليها. ادخلوا وسطهم غير بالعقل هكذا. OK خلاص دوك انا يجي معايا. شوف اللي جا جديد. OK اصبر ما ديروا والو، اصبر انا نشوفوا. طيحوني طيحوني. ديدين وين راك؟ ceinture. طبعا عقلكم ما يسحقوش les accidents ولا وينكم رايحين من تم روحوا البونكا. تسمع فيا؟ oui. تدخل تفاوض. OK. يلا كي نلحقوا الساعة نضموا رواحتكم. حنا لحقنا الموقع. les ceintures ديروا les ceintures. راه كاين دراجة معايا، اجل دراجة معايا. صح شكون فيكم يعرف يدير الحواجز les barrières؟